الدراري، اليوم غادي نتعلموا كيفاش نصايبوا animation بحال ما هادو وغير في 3 دقائق وتولي تصايب قنوات بحال ما هادي. كما كتشوف 800 فيديو جاب ليهم 12 مليون مشترك، والفيديوهات اللي كما كتشوف كتضرب مشاهدات كثير، حيت هذا النوع من المحتوى كيتبعوه الناس وكيتفرجوا فيه بزاف. كما كتشوف 10 المليون، 7 المليون، 7 المليون في وقت قياسي، في حين انك تقدر انت تصايبهم فابور ولا ساهلين تصايبهم بالذكاء الاصطناعي. بالعكس ديال الاول كان صعيب، خاصك تبقى ترسم بزاف ديال الصور باش تقدر تجينيري فيديو بحال هكا. وكنصح اي واحد بغى يحقق شروط الربح على القناة ديالو، حيت كتجيب مشاهدات كتار ومتابعين كتار باش تحقق الشروط. الا شتي هذا المحتوى مفيد واستفدتي، خلي واحد like واحد ال commentaire زوين باش كيموتيفي، باش اي حاجة تعلمناها ولا عرفناها تشاركها معاكم اخوتي. ويلا نبداو. اول حاجة غتكتب في جوجل Adobe Express، غتجي لهاد ال cocher الاولى هادي adobeexpress.com، غتكوشي عليها غتدخلك، غتوريك على هاد الايقونه optimize Adobe Express gratuitement، هي اللي كانت بالايقونه كحلة. غتدخلك لهاد الصفحة هادي، حيت free راه فابور هاد المنصة. كدير هاد plus هادي اللي بالازرق، من موراها غتجي لهاد الايقونه actions rapides، من موراها غتجي ال recherche، راه هو هذاك الاول اللي فيه animation ولكن نروشيرشيو عليه. غادي يدخلك باش تختار الشخصية اللي بغيتي دير والاحجام ولا نشوفوا كلشي. دابا هنا كاينين الشخصيات كاملين، تقدر دير اي animation بغيتي فيهم، اي واحد كتختار اللي يعجبك صافي. هنا كنوريك دابا غير الانواع اللي كاينين باش تشوف بانه vrai راه كاينين بزاف ديال الشخصيات اللي تقدر دير. هنا تختار اش من background اللي تبغي دير، وتقدر تشارجي شي background من عندك من هذيك charger une image، ديك الايقونه اللي في الجنب هذه اللي في الجنب، تقدر تختار اي سميتو. هنا غادي نشارجي واحد ال image شارجيتها من Pinterest. اللي ما تعرفش موقع Pinterest هو موقع ديال الصور اللي زوين بزاف، كتقدر تشارجي منه اي صوره بغيتيها. كنشارجيتها دابا، هزيت دابا هاد الشخصية هادي كنصايبها مع الخلفية باش تجي مزيانه. حتى جا ChatGPT كتبت ليه عطيني ثلاثة النكات مضحكة، عطاني هاد ثلاثة، هزيت الثانية هادي كوبيتها. اجي لهاد الموقع هذا سميتو Voicemaker، ما كيحتاج منك لا Gmail لا تسجيل لا حتى حاجة و free. صافي هنا كتعدل الاعدادات درجه الصوت داكشي، تحط ديك النكتة وجينيريتها تيليشارجيتها. دابا غتجي لهاديك الايقونه اللي في الجنب زرقاء، صافي كتهز الصوت اللي جينيريتي وكتهزو من هذيك parcourir vos fichiers وصافي وكتجينيري. المهم انا دابا داير واحد الغلط غير باش نوريكم كيفاش كيتجينيري هادشي، انه خاصني فاش جاتني ديك النكتة في ChatGPT كان عليا نقول ليه انه يشكلها باش ينطقها الذكاء الاصطناعي بشكل مزيان، ولكن نتوما قولوا ChatGPT انه يشكل لكم النص باش يعطيكم احسن résultat في النطق الذكاء الاصطناعي. دابا غادي نوريكم كيفاش خرج ليا الفيديو. واحد مشى عند الطبيب قال ليه: دكتور، كنحلم كل ليلة أنني بطاطا مقلية. قال ليه الطبيب: نقص شوية من الزيت قبل ما تنعس.